وقد شتت الأهواء كل ودينه، وقد شتت الأهواء كل ودينه، وقد شتت الأهواء كل ودينه، ولا زلت شيعيا على دين جدتي، ولي عليا لست أعبأ بعدها على أي جنبيها البلاد استقرت. صلوا على محمد. وقد شتت الأهواء كل ودينه، ولا زلت شيعيا على دين جدتي، أوالي عليا لست أعبأ بعدها على أي جنبيها البلاد استقرت، أواليه لا كرها ولست بطائع، ولكن وجدت الدين بعد المروة، ولن أرتضي مولا سواه على الورى وإن جحدته القوم حق الوصية، وإني لمولاه وإني لعبده، وإني لديني في الغرام وملتي، ولست الفقيه الحبر في المنتمى له، ولكن على ما ساء آل أميتي، وليست تعيم الضيف نارك والقرى، وقد أرشدت رغم الظلام وأقرتي، هو الشطر من طه وجوهره الذي به الأنبياء المرسلون تبدت، وإنه من قد خص يوم غديرها بفرض الولا من بعد فرض المودة، وقل لي من لولاه شاد ومن هدى، أرهط ابن حرب أم جدود ابن شعبة، ومن قال لي كانت أمية سادة ورايتها الحمراء في بطن مكة، بنو هاشم بين الرفادة والسقا، وهم بين هند في البغا وسمية، وحسب ذراري شيبة الحمد أنهم على أي حال غير أبناء عتبة، تهالكت الأقوام قوم على العلا وقوم على نيل الدنا والدنية، لذلك يبكى الميت من آل هاشم وميت بني صخر إذا مات سرتي. صلوا على محمد. هو الشطر من طه وجوهره الذي به الأنبياء المرسلون تبدت، وإنه من قد خص يوم غديرها بفرض الولا من بعد فرض المودة، وقل لي من لولاه شاد ومن هدى، أرهط ابن حرب أم جدود ابن شعبة، ومن قال لي كانت أمية سادة ورايتها الحمراء في بطن مكة، بنو هاشم بين الرفادة والسقا، وهم بين هند في البغا وسمية، وحسب ذراري شيبة الحمد أنهم على أي حال غير أبناء عتبة، تهالكت الأقوام قوم على العلا وقوم على نيل الدنا والدنية، لذلك يبكى الميت من آل هاشم وميت بني صخر إذا مات سرتي، وليس شريف القوم من جاد أوسطا، ولكن من أبكى شريف البرية، ألم تر أن بعد يوم محمد صلوا عليه. ألم تر أن بعد يوم محمد بلينا بدعوى أننا أهل ردة، وأن حلال مالنا ودماؤنا إذا لم ندن للخالفين ببيعة، وأن رفضنا المسلمين جماعة ولم نكن من طه بأهل وصحبة، فهب أننا أهل الضلال كما ادعوا، وهب أننا لا شيء بل أهل بدعة، وهب أننا أعداء جل جلاله، فهل أولياء الله آل علية، وهل أمناء الله عباد غيره، أم الوحي تؤتاه الملوك بأجرتي،
وهل بالعمام العقل كان وباللحى إذا احولت العينان عند التثبت؟ بلى عادت العزى إلها على الورى، بلى عادت العزى إلها على الورى، ولكن بأثواب الرجال تزيت وشحت رجال الله حتى استعاضهم بكل سجاح في البلاد نبيتي، وعاد بعيرا فيل أبرهة فلم يطق هدم بيت الله إلا ببغلتي. وهذه بنو الدنيا على هم عيشها تحاول أمرا بين عار وعورتي، سوام بلا راع وإن رعيت غدت رعاعا على أعقاب كل مطيتي. فلا الذل مخزن لا ولا حمد الغنى لديها ولا بالفقر لو هي عفتي، ودهر به الأمات شيبا تبرجت عليه المخازي سلمت ثم صلت. تدينت الأعجاز فهي معاجز رويدك بل فوق الكواهل علت، وإن ذيول الخيل خرس وإن زهت وإن ذيول الخيل خرس وإن زهت ولكن إذا شدت على العود غنت. أدرها سمام الكاس تردي بي الصبا، أدرها سمام الكاس تردي بي الصبا، وقل لي بأن الموت فقد الأحبة، وعللني بعد البين بالشعر والبكاء، وحسبك هذا الرسم سقمي ووحشتي. جمال الفتى في العيش وصل أحبة، وحسن شباب بين نبل وهمتي، فإن فقد فالمرء آثار غابر وغربة حي وانتظار منيتي. فعدد فداك النفس واذكر لي النوى، ونحني على ما فات من عهد إلفتي، وودع بي الآمال من أوبة الهوى، فقد ضل ذاك الود بين الأزمة. غداة سروا من بعد علم لديهم بأنهم دار المنيع وبلدتي، بل الناس هم عندي جميعا وقد دروا جناني هم تحت الضلوع وبردتي. فيا حادي الأضعان قفني بحيهم، وأعطيك من ولدي كراية وقفتي، وإلا فدعني لا تقف أعلم الورى بأن ليس شيء غير نفس وفيتي. وما كان يرضيني الفراق بمشهد إذا لم ترق فيه الأسنة علقتي أو الموت، فاعلم إنني إثر معشر بهم دلت الناس الوفاء فدلتي. لهم كل مصلوب على جذع نخلة تساقط أمجادا إذا هي هزتي. تمام من الأقمار أهوت لجيبها، له الشمس لما أن تردى فشقتي، ومنهم رهين السجن من كل راهب، ومنهم رهين السجن من كل راهب، وما صاحباه غير موت ووحدتي. حديبا علاه القيد حتى إذا استوى أراق الضحى من بين حسن وهيبتي. ومنهم بأكنان الجبال تسترت لفضح ظلوم أو لحينة أهبتي، وما كان من جبن ولكن خوافيا من الباز إن رام الطريد تعنتي. ومنهم لفرط الجور كل كريمة تقاسم ثوبا بين أخت وعمتي. تردت ثياب العز والدها فما رأت بعده إلا البكاء فترددتي، وحاشا وما نال منها الجور حاشا معفة، ولكن هوان بعد عز ومنعة. ومنهم قطيع اليمنيين على السقا وفاء وما بلت حشاه بغرفتي، وقد كان حلا لو تروى، وإنما أبا حجر أم أن يذام وفيتي. بكته على شط الفرات محاجر
لآل تعالى بين فخر وحسرتي عليه جلال من علي ونظرة تريك تمام الحمد من آل شيبتي. أولاك فداء الدين والناس غيرهم فداء قصور فارهات ولذتي. فلا أمهم أم على أي حالة ولا لأبيهم دعوة بين ستتي. هم الخلق لولا الله أنشأ خلقهم لأنشأهم فرط التقى والحمية. بنو الخير طه والوصي وفاطم وهم دين الله من كل شرعة وهم آله القربى. فلم بعدت بهم فديتك عن حق الخلافة أمتي. فدعني وحزني لست للقوم ناصرا. فدعني وحزني لست للقوم ناصرا ولكنني أبكي على فوت نصرتي. وإني لا أدري سواي على الهدى إذا لم ينح مثلي على مثل علتي. فديت بقايا السيف من كل طفلة وأم قتيل في الوغى وسبيتي. تنوح لبر في الرجال وقد خلا محل يديه من نوال ورأفتي. لقد كان يسليها عن الوجد حسنه فباتت تسلى بعده بلا هلتي. سبايا غداة الطف سيقت حواسرا وما شيخها إلا علي الأئمة. تقلبها الأكوار باد مضامها لسكنى خراب أو لساحة فرجة. وتهتف بالآساد من آل غالب وما هتفت لكن بكت ثم أومتي. وأنا وهم صرع المكارم في العرى بغير ظلال البيض لولا استظلتي. بنفسي أبي الضيم ما بصرت به على جنب أخت له ثم دلتي. بل الخيل دلتها عليه فأبصرت على أمم ملقا أخاها فأنتي. تجول عليه العوج نهب رحاله ورأس له من فوق موراء صعدتي. وشيبته بالعز تقطر والدماء عليه البتول الطهر بالويل ضجتي. مضى وهو زين الأرض طوع نقيبة أنوف على عيش الهوان أبيتي. فذلت له العلياء وهي حرونة من الطعن لا من ميل نفس ورغبتي. سأمضي على أن المنية موعد لعقبى حياة في الحسين جريتي. تزان بها ألفاظ كل متيم وإن خليت أحشاه من نار مهجتي. هوايا هو الباقي وذكر الذي مضى وأقصى الذي في النفس من كل منيتي. وأقصى الذي في النفس من كل منيتي. يا صحب إن أنا زرت قبر المرتضى. بيتين ختام. يا صحب إن أنا زرت قبر المرتضى لا تعجبوا إن عدت منه نبيا. فبه الكليم سعى بمنية قابس. فبه الكليم سعى بمنية قابس وأنا هدى فيه قصدت عليا. صلوا على محمد.